ما ينفعش تدخل امتحان البرومتريك وانت بتعتمد على حفظ الأسئلة فقط، لازم تكون فاهم معنى السؤال وليه اخترنا الإجابة دي بالذات. السؤال بتاع النهاردة بيقول: تم تشخيص مريض بالتهاب رئوي وعنده حمى وسعال، ايه التشخيص التمريض ذو الأولوية؟ هل خطر ضعف تبادل الغازات المرتبط بالتهاب القيصرات الهوائية، ولا ارتفاع درجة الحرارة المرتبطة بالعدوى، ولا ألم حاد نتيجة السعال، ولا عدم فعالية تطهير مجرى الهواء المرتبط بزيادة الإفرازات؟ السؤال بيجي لك في الامتحان بالصيغة دي: A patient is diagnosed with pneumonia and has a fever and cough. What is the priority nursing diagnosis؟ والإجابة الصحيحة هنا هي infective airway clearance related to increased secretion، عدم فعالية تطهير مجرى الهواء المرتبط بزيادة الإفرازات. طب ليه اخترنا الإجابة دي؟ التهاب الرئة ده عدوى بتسبب التهاب وتراكم للسوائل في الرئتين، وده هيؤدي لزيادة في إنتاج المخاط والإفرازات الأخرى في الممرات الهوائية، وده هيجعل من الصعب على المريض تنظيف مجرى الهواء بشكل فعال. عدم فعالية تطهير مجرى الهواء ممكن يؤدي لضعف تبادل الغازات ومضاعفات أخرى خطيرة، وده هيجعل تشخيص التمريض ذو أولوية عالية. طب ليه ما اخترناش بقية الاختيارات؟ خطر ضعف تبادل الغازات ده مصدر قلق كبير في الالتهاب الرئوي بسبب الالتهابات والسوائل في الحويصلات الهوائية، لكن عدم فعالية تطهير مجرى الهواء غالبا هيكون السبب الكامن اللي هيؤدي لضعف تبادل الغازات. ارتفاع درجة الحرارة أو الحمى ده عرض شائع للعدوى ويجب إدارته، لكن مش التهديد الأكثر إلحاحا لوظيفة التنفس لدى المريض. الألم الحاد المرتبط بالسعال ممكن يسبب عدم راحة، لكن القلق الفسيولوجي الأساسي في الالتهاب الرئوي بيكون القدرة على التنفس بفعالية. فإذا التشخيص التمريضي الأكثر أهمية لمريض بيعاني من التهاب رئوي هيكون عدم فعالية تطهير مجرى الهواء بسبب زيادة الإفرازات. القدرة على الحفاظ على مجرى هواء نظيف أمر بالغ الأهمية علشان يتم تبادل الغازات الفعال وحافظ على حياة المريض. لايك وشير علشان غيرك يستفاد، وما تنساش تتابعنا علشان يوصل لك كورس برومتريك التمريض بشكل كامل.